Salam alaikum, bienvenue dans ma chaîne Oum El Matbakh. Aujourd'hui حبيت ندير معكم comme c'est la سكسودريس donc comme c'est la période تاع البرينتون donc حنايا القبايل لا بتيت كابيلي نفرحوا بالربيع كي يبدا. حنايا الربيع نتاعنا يبدا لا نوي تاع 28 février donc le 1er mars. Normalement, le 1er mars, c'est le premier jour باش نديرو سكسودريس pour fêter l'arrivée du printemps. Donc, je voulais le faire, c'est par rapport à la petite Kabylie, comment حنايا نديرو chaque région كيفاش نديرو chaque région la méthode نتاعها. حبيت انايا نديرو بلا méthode نتاعي كيما ولفت ناكلو في دارنا avec mes parents. Directement بلا ما نطول عليكم نوريكم les ingrédients. On a besoin de بصلة كبيرة, on a besoin حبة تاع بطاطا moyenne, on a besoin 4 تاع لي كاروت تكوبيهم كاع لي اون بتي دي هكذايا. on a besoin تاع اللفت. دونك الخضرة ديري اللي حبيتي, سي تحبي ديري البسباس ديري اللي انايا سي هذا اللي عندي في الفريجيدان تاعي. لو كان كاين اكثر لو كان درتو. دونك on a besoin تاع الجلبانه, on a besoin زبيب, on a besoin قطمر, on a besoin إباون. دونك إباون هادو سي إباون يقرانون. دونك je les ai fait tremper في الماء la veille ومن بعد pendant toute la nuit. لوندومان يكونوا هكذا. ومن بعد نتيا تنحيلو هنا لو نوار هذا. هاولي نزيد لكم لا دوزيام. دونك خليت زوج هنا هنا. on a besoin الملح, on a besoin كسكس خيرت هذا باسكو لي بيان. on a besoin bien sûr البيض نديرو بزاف, نديرو 2 بلاطو, 1 بلاطو, 3 بلاطو باش نفرقو كاع لا فامي تاعنا تديهم كاع الطبسي pour fêter l'arrivée تاع البرينتون. on a besoin زيت زيتون, on a besoin زيت سونغو et on a besoin à la fin المهم سكسودريس. هذا سي ادريس. حبيت برك ندير لكم بتيت نقول لكم كيفاش. هذايا سي لو فغي, شريتو هذاك ما تجيوش برك هكذا في الطريق, جبري تشريو عند هذاك الاعشاب هذاك au moins être sûr. ادريس لي فين تاعو رقاق, افريس سي فيمينا لي فين تاعو سون لارج. دونك انايا شريتو اون فوا شويه برك دخلني الشيك فيه باسكو شريتو في الطريق. لا دوزيام فوا عاود وليت الحانوت هذاك جي لي اشتي دوزيام فوا 7000. وقلت لكم افريس سي فيمينا الي لارج, ادريس سي ماسكولين دونك رقيق. دونك هذا on le fait généralement في البرينتون يخرج كاع كومون دي لا غريب لي مالادي اللي كاين في ليفير. دونك كي تاكلي هذا تاكليه لا نوي ديريه في المرقه هذيك. دونك كي تروحي تغسليه بيان في الروبيني تاعك, ديري لي غون باش ما تمسيش باسكو يحك شويه هكذايا باسكو يدوخ. دونك il vaut mieux ما ديريش بزاف كيما انايا. جو في ميتر لا مواتي برك تاع هذا وهذا, ما نديروش هكا ومازال ما غسلتوش. هدايا التمر. دونك حبيت برك نقول لكم كيفاش التمر هذا نديروا له هكذا هكذا اون دو, من بعد كوبي هكذا. دونك انا نكمل كاع هذا. جو بو با فير كلش سينون لا فيديو ما تكفانيش. هاولي كيفاش نكمل كاع التمر تاعي او ميم طون درت القدره تغلي باش نبدا ندير الكسكس نتاعي نوريكم كيفاش نبريباري. ا توتالا. دونك ديريكتومون نبدا بالكسكس نتاعي. دونك درت كاع الباكي هذاك كيما وريت لكم في لا ديرنيير فوا. درت لكم كيفاش نديروا الكسكس. دونك تلقاوه في لي فيديو ديالي, دخلوا برك لي فيديو ديالي. دوكا بديت ندير شويه تاع زيت سونغو هاوليك, ندير عليه نخلطو هكذا.
نبدا بالكسكس ديالي بورو لا بروميير فوا باش نعاود ندير لو دوزيام. فوالا لي ديتاي كيفاش ندير الكسكس ديالي تلقاو في الفيديو درتو سبيسيالمون دونك سي لو ميم. دوكا انايا نروح نفورو لا بروميير فوا نحيه باش نعاود ندير من بعد الخضره تاعي. دونك هاوليك درت القدره تاعي. دونك اسيي ديروا القدره القديمه في الدار. درت الماء يغلي ديجا بديت. دونك كيفاش ندير هاوليك الدريس نتاعي. دونك قلت لكم درت برك نص غسلته قشرته. دوك ديروا هنايا في الماء هذا. بعد نزيد ندير هذه انا جينيرالمون ندير له شكاره راحت لي هذيك تاع القدره. دونك نبدا دوكا ندير هذا نكمل كلش ونوريكم كيفاش نديرو يفور. دونك هاوليك بعد ما نحيت فورت الكسكس نتاعي اون فوا نحيته فرغت عليه الماء. قلت لكم باش تشوفوا لي ديتاي شوفوا في لي فيديو تاعي تلقاو ديتاي كيفاش ندير الكسكس. دونك ديريكتومون قبل ما ندير الخضره هاوليك البيض شللته بليجي. دونك دوكا نوريكم كيفاش تدخلوا البيض هنايا. دونك هكذا بالعقل هكذا لازم توصليهم تحت تو دوسمون بالعقل باش ما يتحلوش. دونك انا نكمل ندخل كاع البيض نتاعي هنايا باش ما نطولش لا فيديو. نخلص نوريكم كيفاش ندير الكسكس ونبدا ندير الخضره اتوتالا. دونك دوكا نبدا ندير في الخضره تاعي. دونك هنايا درت البيض لهنايا ديريكتومون كيفاش نبدا انايا نبدا اباون تاعي باسكو اباون شويه صون يطولوا شويه باش يطيبوا. دونك نبدا فيهم ومن بعد نروحوا لهنا الخضره تاعي. دونك عندي البصل زروديه والبطاطا. دونك نبدا بالبصل هاوليك جو في اسيي اون دوزيام ندير زروديه مع اللفت. قلت لكم الخضره اللي عندك سي با دي توت فاصون انايا الخضره هذه يعني برك اللي عندي حبيت نديرو اكزاكتومون كوم ما مير مير اللي ديرو. دونك نزيد الجبنه هاوليك ندير عليها شويه تاع الملح بيان سور هكذا ونخليها طيب. دوكا ندير لها لاغطا سفل ونخليها طيب بعقلها. دونك هاوليك الكسكس نتاعي بعد ما فورتو ديجا سقيتو بالماء درتلو شويه تاع الملح. شوفوا الله يبارك شحال خرج لي. دوكا انايا نزيد نديرو تاني الزيت تاع نورمال زيت سونغوط ماشي زيت الزيتون ومن بعد ندير له زيت الزيتون. فوالا 3 كويار سوب. دوكا نعاود له هكذا ندير الخضره تاعي حتى طيب. نعاود له اون دوزيام فوا فوق الخضره غنوريكم كيفاش نديرو. نبيت تشوفوا الله يبارك شحال خرج كيلو.
دونك توت الور. دونك هاوليك بعد ما راح تطيب الخضره تاعي، دوكا عاود رجعت الكسكس ديالي، نعاود نفورو مع الخضره هذه ومن بعد نخلطهم نوريكم كيفاش. داكور حتى تفور بيان ابطالو. دونك هاوليك زدت قلت لكم الكسكس ديالي، هاوي فور كاع اون اوتر فوا. كيفاش تعرفوا بلي الكسكس ديالكم طاب؟ ديروا يدكم هكذا ولا يدخل ويخرج، سافو سي بون، سافو طاب تري تري بيان. دونك انايا نفرغو داخل اون غروند هكذاك تازيوا فوالا، ونوريكم كيفاش جا. دونك هاوليك الكسكس تاعي طاب تري تري بيان. دونك هنايا فرغته هنايا داخل طازيوا هذيك، ومازال ما زدتلوش الزبيب مع التمر، جوست برك باش نقول لكم بلي الزبيب هذا غليته اون فوا بالماء سخون مع التمر هذاك، نديرهم داخل الكسكاس يفوروا تاني اون فوا برك، ماشي بزاف، اون فوا برك هكذاك شويه شويه برك. دوكا نبدا نخلط الخضره تاعي مع زيت الزيتون، ندير له هكذاك واحد نص تاع الكاس تاع زيت الزيتون. بعد نبدا نخلط مع الخضره هذيك باسكو راهي لتح، هاوليك نخلط كلش ومن بعد نزيد نخلط تاني الزبيب هذاك مع نخلطو تاني هنايا ونوريكم كيفاش تجي، باسكو سينو لا فيديو تاع هذه تشد لي كلش. توتالا. دونك هاولي كيف الاخير الكسكس ديالي جا تري تري بيان. الكسكس نتاعي بالبيض هاوليك ولا غير الشاي، جامعي بيان تكونوا قدامي باش نعرضكم تاكلوه. وهاوليك البيض طاب. دونك جيست برك قلت لكم حنايا كي ناكلو الكسكس دونك لا نوي هذاك ما نشربوش الماء، دونك ناكلو لي زورانج ما نشربوش الماء، ناكلو برك نروحو ديريكتومون نرقدو. قولوا لنا ملي ما تشربوش الماء. دونك من بعد سي كيستيون دو شوا، حبيتي تاكليه بالسكر، حبيتي تاكليه بشوف، حبيتي ديريه هكذا وديري عليه سكر كلاص، حبيتي تاكليه هكذاك وحدو. دونك سي كيستيون دو شوا كيما حبيتي تاكليه. حنايا جينيرالمون اون مونج افيك لو سكر كلاص. هاوليك ديريلو هكذا سكر كلاص وتاكليه. ما عليا نقول لكم الا بون ابيتي، على بروشين فيديو ان شاء الله. ميرسي، او ريفوار.